العلم منارة للعقل فاكتب أيها القلم وسارع، فالنجوم هناك تمضي نحوها الهمم. العلم منارة للعقل فاكتب أيها القلم وسارع، فالنجوم هناك تمضي نحوها الهمم. البحث في المسائل العقائدية التي قررها الإمام ابن أبي زيد القيرواني رحمه الله تعالى في مقدمته. والبحث الآن إن شاء الله تعالى سيكون في هذه المحاور: رؤية المؤمنين لربهم في الجنة، وكذلك إثبات الميزان والحوض والشهداء أنواع ومستقر الأرواح. أولا، رؤية المؤمنين لربهم تبارك وتعالى. هذه من المسائل التي أثبتها أهل السنة والجماعة، من المسائل التي أثبتها أهل السنة والجماعة رؤية المؤمنين لربهم عز وجل يوم القيامة. يوم القيامة. وهذه الرؤية قد أنكرها الفرق المبتدعة من الجهمية والمعتزلة. أما الأشاعرة فقد أثبتوا الرؤية. ومما يدل على الرؤية يوم القيامة من المؤمنين لربهم تبارك وتعالى قول الله تبارك وتعالى: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، سورة القيامة. وقوله تبارك وتعالى أيضا: كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون، كما قال الإمام الشافعي وغيره لما جعل الرؤية محجوبة عن الكفار يفهم من ذلك أنها لا تحجب عن المؤمنين. وكذلك أيضا مما يدل على رؤية المؤمنين لربهم تبارك وتعالى قوله جل جلاله: لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. قال علي بن أبي طالب وأنس بن مالك تفسيرا في هذه الآية، قال قولا: هو النظر لوجه الله الكريم. النظر لوجه الله الكريم. وقوله أيضا تبارك وتعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. فسر النبي صلى الله عليه وسلم قوله تعالى للذين أحسنوا الحسنى وزيادة كما في صحيح مسلم وغير ذلك أنها المراد بذلك النظر إلى وجه الله الكريم. طيب، كما قال صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أهل الجنة الجنة ودخل أهل النار النار نادى مناد: يا أهل الجنة إن لكم عند الله موعدا يريد أن ينجزكموه، فيقولون: ما هو؟ ألم يثقل موازيننا ويبيض وجوهنا ويدخلنا الجنة ويحرمنا عن النار؟ فيكشف الله تعالى الحجاب فينظرون إليه، فما أعطاهم الله شيئا أحب إليهم من النظر إليه. وهذه هي الزيادة للذين أحسنوا الحسنى. الحسنى ما هي؟ الجنة. والزيادة هي النظر لوجه الله الكريم. أما من السنة فقوله صلى الله عليه وسلم، وهذا حديث متواتر في الصحيحين من حديث أبي هريرة أن ناسا قالوا: يا رسول الله هل نرى ربنا يوم القيامة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تضامون في رؤية القمر ليلة البدر؟ هل تضامون
في رؤية القمر ليلة البدر؟ قالوا لا. قال هل تضامون في الشمس ليس دونها حجاب؟ قالوا لا. قال فكذلك إنكم ترون ربكم. وفي روايات أخرى حديث جرير بن عبد الله البجلي قال كنا جلوسا مع النبي صلى الله عليه وسلم فنظر إلى القمر ليلة 14 فقال إنكم سترون ربكم عيانا كما ترون هذا القمر لا تضامون في رؤيته. وفي ألفاظ أخرى لا تضارون في رؤيته. فهذا إثبات من النبي صلى الله عليه وسلم أن الرؤيا واقعة للمؤمنين يوم القيامة. أما الرد على المخالفين وكالمعتزلة الذين ينفون الرؤيا عن الله تبارك وتعالى فيقولون إن الله تعالى يقول إنك لن تراني. قول الله تعالى لموسى لن تراني. واستدلوا أيضا بقول الله تعالى لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. والجواب على ذلك أن هذا نفي من الله تبارك وتعالى للرؤية في الدنيا لا في الآخرة. هذا نفي من الله تبارك وتعالى للرؤية في الدنيا لا في الآخرة. فالآية لم تتعرض للرؤية في الآخرة، إنما الرؤية في الدنيا، ولم تتعرض لرؤية المؤمنين في الدار الآخرة. وقد علم ذلك من نصوص أخرى. واضح؟ طيب. وكما قال ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى في شرح العقيدة الطحاوية قال والرد على المعتزلة هنا من وجوه. فاستدلالهم بقول الله تعالى لن تراني وبقوله تعالى لا تدركه الأبصار قال فثبوت الرؤيا الاستدلال منها على ثبوت الرؤيا من وجوه. أحدها أنه لا يظن بكليم الله ورسوله الكريم وهو أعلم الناس بربه وقته أن يسأل ما لا يجوز، بل هو عندهم من أعظم المحال. قول المعتزلة بإيش يستدلوا؟ لن تراني. ابن أبي العز قال كلمة قول الله تعالى لن تراني هذا دليل لنا على إثبات الرؤية. استدل بما يستدلون به على نفي الرؤية، هو استدل به على إثبات الرؤية. قال أولا أن موسى عليه السلام وهو العارف بالله وهو كلم الله محال أن يسأل عن شيء لا يمكن أن يتحقق. هو سأل وما سأل إلا لأنه يعلم أنه قد يرى المولى تبارك وتعالى، لكن الله تعالى منع ذلك حالة الدنيا. فسؤال موسى لربه تبارك وتعالى ربي أرني أنظر إليك هذا قالوا إنما هو طلب منه لأنه ليس بمستحيل، ولذلك طلبه، وهو لم يعني يسيء الأدب مع المولى سبحانه وتعالى. لكن الله تعالى جرى قدره وقضاءه أن لا يكون ذلك في الدنيا. هذا الدليل الأول. قال الوجه الثاني أن الله تبارك وتعالى لم ينكر عليه سؤال موسى. هل أنكر الله تعالى على موسى؟ قال وكيف تسأل هذا السؤال؟ قال لو لن ترني لكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. بخلاف لما سأله نوح سؤالا لا يستقيم أنكر الله تعالى عليه، قال ربي إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق، فأنكر الله تبارك وتعالى عليه. قال له يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم. فأنكر الله تعالى عليهم الله. لماذا انكر على نوح عليه السلام؟ لأن السؤال هذا لا ينبغي أن يقال، وهذا مطلب لا ينبغي أن يطلب من الله تعالى، صح ولا لا؟ فلما كان هذا مطلب لا يجوز أنكر الله تعالى عليه وبين له أن هذا طريق لا يستقيم. أما موسى عليه السلام لم ينكر الله تعالى عليه،
لماذا؟ لأن هذا ليس فيه طلب غير شرعي، أو أنه طلب غير مشروع، فدل أنه لما لم ينكر الله تبارك وتعالى دل ذلك على أنه ممكن أن يتحقق. ولذلك قال له انظر إلى الجبل، ما قال له كيف تسأل هذا السؤال، ألم تعلم أنه لا يدركني أحد؟ لا، بل قال سبحانه وتعالى بل انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. طيب، نعم. يتضمن عدم رؤية العباد لله عز وجل في الدنيا الرسول صلى الله عليه وسلم. نعم. يتضمن عدم رؤية العباد لله عز وجل في الدنيا النبي عليه الصلاة والسلام. النبي عليه الصلاة والسلام رأى الله عز وجل. قصدك هذا السؤال؟ هذه مسألة خاض فيها العلماء، والصواب أن النبي عليه الصلاة والسلام لم يرى ربه في رحلة الإسراء والمعراج، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ما سئل عن ذلك قال أن أراه فقد رأيت نورا. وابن عباس له روايتان، وصرح في الرواية الأخرى قال رآه بفؤاده. وعائشة تقول من قال أن النبي عليه الصلاة والسلام رأى ربه فقد أعظم الفري، يعني ما رأى ربه يوم في رحلة الإسراء والمعراج، واضح؟ ما رأى في الدنيا، هذا منتفي، أنك لن تراني. طيب، الوجه الثالث من قوله تعالى لن تراني أن الله تعالى لم يقل إني لا أرى أو لا تجوز رؤيتي أو لست بمرئي، لأن الفرق بين الجوابين ظاهر. ألا ترى أن من كان في كمه شيء حجر فظنه الرجل طعاما فقال اطعمني، فالجواب صحيح أنه لا يؤكل هذا الشيء الذي سألتني إليه. أما إذا كان طعاما صح أن يقال إنك لن تأكله، وهذا أراد من خلاله أن يبين اللفظ بين لن ولا. الأمر الآخر أن قول الله تعالى لن هذه لا تفيد النفي المؤبد. لن هنا لا تفيد النفي المؤبد عند علماء النحو، وذلك أن كلمة لن تراني لا يعني ذلك أنك لن تراني في الدنيا ولن تراني في الآخرة، فكلمة لن ما تكونش دائما نفي الشيء وإلى أبد، بل هي تكون في فترة دون أخرى. والدليل على ذلك قوله تبارك وتعالى كما فعل اليهود في قول الله تبارك وتعالى ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم عن الموت. لما قال الله تعالى حكاية عنهم قل إن كانت الدار الآخرة خلصت لكم من دون المؤمنين فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا، ولن يتمنوه أبدا. فعدم التمني لهذا نعم الوالد هذا، ولذلك استحييت أن أقطع عليه. قلنا لن هنا في نفي الموت، لن يتمنوه أبدا، فالله تعالى قال لن يتمنوه أبدا ولا، لكن هو يوم القيامة يتمنون الموت، وقالوا يا مالك ليقضي علينا ربك، ويتمنون أن يموتوا ولا يتمنوا أن يموتوا. إذا لن هل تفيد التأبيد ولا ما قمش معي؟ لا تفيد التأبيد. إذن قوله تعالى لن تراني لا يعني ذلك أنك لن تراني في الدنيا ولن تراني في الآخرة، بل إنك لن تراني في الدنيا، أما في الآخرة هذا ممكن. وهذا كله دلت عليه النصوص الأخرى، واضح؟ دلت عليه النصوص الأخرى اللي هي الثابتة. طيب هذه لن تراني من المحكم ولا من المتشابه مقارنة بقول الله تعالى وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة؟ من المتشابه. المتشابه يحمل عليه شيء، يحمل على المحكم. ما هو المحكم؟
وجوه يومئذ ناظرة. فهمت؟ وكذلك كلا بل إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون إنكم سترون ربكم. الحديث كيف نرده؟ واضح؟ ولذلك هذا الرد على أهل البدع وعلى أهل الأهواء. فالله تعالى لا يرى في الدنيا، هذه عقيدتنا، ولكنه يرى في الآخرة، وهذا هو الذي أشار إليه المصنف رحمه الله تعالى. وقد سبق بيانه أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يرى ربه، وهذا الذي قررته عائشة وطبعا أكثر الصحابة رضي الله عنهم. وكما قال العلماء رأى النبي صلى الله عليه وسلم ربه بفؤاده. واضح؟ طيب، هذا بالنسبة لرؤية النبي صلى الله عليه وسلم لربه بفؤاده، لم يره ببصره. أما يوم القيامة فإن المؤمنين يرون ربهم. أما الكفار والمنافقون فهؤلاء محجوبون عن رؤيته، لا يرون ربهم تبارك وتعالى. والمؤمنون يرون ربهم رؤية تلذذ. واضح؟ رؤية تلذذ. طيب، أما البحث الذي يليه نبحث في نزول الله تبارك وتعالى ومجيئه. قال: وأن الله تبارك وتعالى يجيء يوم القيامة والملك صفا صفا. من صفات الله تبارك وتعالى المجيء، والذي دل على ذلك قوله تبارك وتعالى: لم نأتي ذلك بشيء من عنده. قال تعالى: وجاء ربك والملك صفا صفا. واضح؟ وكذلك حديث النزول، قوله صلى الله عليه وسلم: نعم، ينزل ربنا جل جلاله في الثلث الأخير من الليل فيقول: من يدعوني فأجيب دعاءه، ومن يسألني فأعطيه، ومن يستغفرني فأغفر له. واضح؟ الأحاديث في هذه كثيرة. واضح؟ الله في ظلل من الغمام والملائكة. وهذه من الصفات الفعلية، المجيء والنزول من الصفات الفعلية المتعلقة بمشيئة الله، إذا شاء فعلها وإذا شاء لم يفعلها. واضح؟ هي صفات فعلية، هي صفة المجيء يعني صفة فعلية، وصفة تابعة لمشيئة الله تبارك وتعالى، خاضعة لمشيئته، إذا شاء فعلها. واضح؟ والله تبارك وتعالى يجيء على الوجه الذي يليق بجلاله وكماله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ولذلك لما ناظر إسحاق بن راهويه بعض أهل البدع، قال له الأمير، قال له: كيف هذه الحديث التي تحدث بها حديث النزول، حديث المجيء؟ قال: النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بذلك. فقال له المبتدع: قال: كفرت برب يجيء، كيف يجيء وينزل؟ كيش هذا؟ فقال إسحاق بن راهويه: آمنت برب يفعل ما يشاء. الله أكبر. قال: آمنت برب يفعل ما يشاء وليس كمثله شيء، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. واضح؟ وهذه كلها نمرها كما جاءت مع اعتقادنا لما له قد اقتضت. واضح؟ وقولنا قول أئمتنا وعلمائنا من السلف الصالح المتقدمين الراسخين في العلم، الذين يقولون: آمنا به كل من عند ربنا، لا يزيدون ولا يحرفون ولا يعطلون ولا يكيفون، ونحن ننهج منهجهم ونقتدي بآثارهم ونستدل على لأقوالهم ونميل إلى
رأيهم فهم الذين أثبت النبي صلى الله عليه وسلم لهم الخيرية بقوله خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. أما البحث الذي يليه وتوضع الموازين لوزن أعمال العباد، البحث في الميزان. وهذه العلماء ابن أبي زيد القيرواني الآن يتكلم ليش أورد هو الميزان؟ أورد الحديث عن الميزان لأنه من الناس من ينكر الميزان، ومن الناس من ينكر صفة المجيء، ومن الناس من ينكر كذلك صفة النزول، ومن الناس من ينكر الحوض، وينكر كل هذه الأهوال التي تكون يوم القيامة. ولذلك هنا عقد فصلا سماه وتوضع الموازين لوزن أعمال العباد فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. طيب، هنا أراد أن يتحدث عن الميزان. الأدلة على إثبات الميزان من الكتاب والسنة قول الله تعالى أولا والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون في سورة الأعراف. وقال أيضا فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. وقال أيضا سبحانه وتعالى كل هذه أدلة تدل على الميزان. وقال أيضا في سورة الأنبياء ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. سورة الأنبياء ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. وقوله تبارك وتعالى أيضا فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. سورة إيش؟ المؤمنون. طيب، إذا زلزلت الأرض زلزالها فمن يعمل من أكل شيء آخر. طيب، قوله أيضا فمن ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. سورة إيش؟ سورة القارعة. طيب، وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله في الصحيحين من حديث أبي هريرة قوله إيش؟ كلمتان خفيفتان على اللسان حبيبتان إلى الرحمن ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. طيب، كذلك حديث عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم لما قال ليس أحد يحاسب يوم القيامة إلا هلك. ليس أحد يحاسب يوم القيامة إلا هلك. وفي لفظ آخر من نوقش الحساب فقد هلك. قالت عائشة يا رسول الله أليس قد قال الله تعالى فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا؟ يعني أشكل عليها الأمر، أشكل عليها الأمر. فقالت أليس الله تعالى يقول فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إيش؟ إنما ذلك العرض، إنما ذلك العرض، وليس أحد يناقش الحساب يوم القيامة إلا عذب. عذب أي بمعنى جزاء له بسبب سيئاته التي أظهرها حسابه. واضح؟
وقوله أيضا صلى الله عليه وسلم، هذا كله أدل على أي شيء؟ إثبات الميزان وإثبات الحساب. العرض شيئا تعرض. قوله النبي عليه الصلاة والسلام هنا فأما من أوتي كتابه بيمينه، عرضت الأعمال فأوتي كتابه بيمينه. واضح؟ وإذا ناقش الحساب وبدأ أخذ ورد، ماذا فعلت ولما فعلت، هنا هذا لا شك أنه سيهلك ويعاقب. واضح؟ قال النبي عليه الصلاة والسلام: ما منكم من أحد إلا وسيكلمه الله يوم القيامة ليس بين الله وبينه ترجمان. قوله ما منكم من أحد إلا وسيكلمه الله ليس بينه وبينه ترجمان، ثم ينظر فلا يرى شيئا قدامه، ثم ينظر بين يديه فتستقبله النار، فمن استطاع منكم أن يتقي النار فليفعل ولو بشق تمرة. رواه البخاري، هذا لفظ. واضح أنه هذا في إثبات الميزان والحساب. وعن النضر بن أنس بن مالك رضي الله عنه عن أبيه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم أن يشفع لي يوم القيامة، فقال: أنا فاعل. قال: قلت يا رسول الله فأين أطلبك؟ سأل النبي عليه الصلاة والسلام الشفاعة، فقال: أين أطلبك؟ قال: اطلبني أول ما تطلبني على الصراط. الله أكبر، على الصراط. قلت: فإن لم ألقاك على الصراط؟ قال: فاطلبني عند الميزان. قلت: فإن لم ألقك عند الميزان؟ قال: فاطلبني عند الحوض، فإني لا أخطئ هذه المواطن الثلاث. صلى الله عليه وسلم. قال: اطلبني عند الصراط، فإن لم تجدني فاطلبني عند الميزان، فإن لم تجدني فاطلبني عند الحوض، فإني لا أخطئ هذه المواطن الثلاث. يسأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الشفاعة. طيب، هذا بالنسبة لأي شيء للحساب والميزان. كذلك حديث البطاقة المشهور. الصبر. حديث البطاقة ما هو؟ حديث عبد الله بن عمرو بن العاص. حديث عبد الله بن عمرو بن العاص: يصاح برجل، قال عليه الصلاة والسلام: يصاح برجل من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة، فينشر له 99 سجلا، كل سجل مد البصر، آخر نقطة ينظر إليها بصر، هذه كله قد كتبت فيه أعمال ابن آدم. ثم يقول الله تبارك وتعالى: أتنكر من هذا شيئا؟ فيقول: لا يا رب. فيقال: بلى، إن لك عندنا حسنات وإنه لا ظلم عليك اليوم. فيخرج الله تعالى له بطاقة فيها: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. فيقول: يا رب، هذه البطاقة مع هذه السجلات. فيقول: إنك لا تظلم. فتوضع السجلات وتوضع البطاقة. قال: فطاشت السجلات، فإنه لا يثقل مع اسم الله شيء. إذن هذه كلها أدلة على إثبات الميزان وفضل الله تبارك وتعالى، وهذه ثمرة التوحيد. طيب، البحث الذي يلي أن الميزان حقيقي، له كفتان وله لسان. واضح؟ بخلاف أهل البدع. الميزان الذي توزن به الأعمال يوم القيامة ميزان حقيقي له كفتان ولسان توزن فيه الصحف المكتوب فيها الحسنات والسيئات.
وقيل هو ميزان واحد توزن به جميع الخلائق، وإن عبر عنه بصيغة الجمع، وقيل إنه بيد جبريل عليه السلام. طيب، والذي يوزن الأعمال وتوزن أيضا السجلات ويوزن أيضا العباد، حتى العباد يوزنون، فيؤتى بأضخم رجل يوم القيامة فلا يزن شيئا في الميزان. وقوله صلى الله عليه وسلم في ساقي عبد الله بن مسعود: لهما أثقل في الميزان من جبل أحد. فهذا كله يدل على أن العباد أيضا هم أيضا يوزنون. طيب، قال ابن عباس: توزن الحسنات والسيئات في ميزان له لسان وكفتان. قال ابن عباس: توزن الحسنات والسيئات في ميزان له لسان وكفتان. فأما المؤمن فيؤتى بعمله في أحسن صورة فيوضع في كفة الميزان فتثقل حسناته على سيئاته، فذلك هو قول الله تعالى: فمن ثقلت موازينه. طيب، هذا بالنسبة كما قلنا للإيمان بالميزان، فهذا من علم الغيب، فنحن نؤمن ونصدق. عقيدتنا في الميزان ما هي؟ نراجع. حقيقيتان الله تعالى أعلم بهما، توزن الأعمال وتوزن السجلات والصحف، وتوزن كذلك العباد. قال عليه الصلاة والسلام: إنه لا يؤتى بالرجل السمين يوم القيامة لا يزن عند الله جناح بعوضة، كما قال عليه الصلاة والسلام: فاقرأوا إن شئتم فلا نقيم لهم يوم القيامة فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. طيب، وكذلك قوله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان. هذا دليل على أي شيء؟ على أن الأعمال توزن. السجلات واضح، الأعمال هي أيضا توزن، واضح؟ طيب، البحث الذي بعده: الإيمان بالصراط. نؤمن أيضا بالصراط، وأن الصراط حق يجوز العباد بقدر أعمالهم. فالمؤمنون ينجون بإيمانهم، وهذا الصراط هو عبارة عن جسر على متن جهنم. الصراط هو جسر على متن جهنم يمر عليه جميع الخلائق. فالمؤمنون ينجون بإيمانهم وأعمالهم الصالحة، والمشركون يسقطون في النار بسبب كفرهم وعنادهم. والناس في مرورهم على هذا الصراط يتفاوتون، فمنهم من يمر كلمح البصر، ومنهم من يمر وهو يجري، ومنهم من يتلكأ عليه. وهذا يكون في ظلام، وقد جاء وصفه عن النبي صلى الله عليه وسلم لهذا الصراط. وقال أبو موسى الأشعري:
أو قال أبو سعيد الخدري هو أدق من الشعر وأحد من السيف. قال صلى الله عليه وسلم: ويضرب الصراط بين ظهر جهنم، يضرب الصراط بين ظهر جهنم، فأكون أنا وأمتي أول من يجيز، ولا يتكلم يومئذ إلا الرسل، ودعوى الرسل يومئذ: اللهم سلم وسلم، اللهم سلم سلم. الله أكبر. وفي جهنم كلاليب مثل شوك السعدان، شوكة عظيمة هذه مثل شوك السعدان. قال: هل رأيتم السعدان؟ قالوا: نعم يا رسول الله. قالوا: نعم يا رسول الله. إيش؟ قالوا: نعم يا رسول الله. قال: غير أنه لا يعلم قدر عظمتها إلا الله تبارك وتعالى. تخطف الناس بأعمالهم، فمنهم المؤمن بقي بعمله، وقيل يقي بعمله، ومنهم المجازي أي المجازي حتى ينجى إلى آخر الحديث. هذا بالنسبة للمرور على الصراط. وهذا هو كما قلت إثبات من أهل السنة والجماعة. قال عبد الله بن مسعود: يجمع الله الناس يوم القيامة، إلى أن قال: فيعطون نورهم على قدر أعمالهم، فيعطون نورهم على قدر أعمالهم. وقال: منهم من يعطى نوره مثل الجبل بين يديه، مش هو ظلام له ثمة نور. منهم من يكون نوره مثل الجبل بين يديه، ومنهم من يعطى نوره فوق ذلك، ومنهم من يعطى نوره مثل النخلة، ومنهم من يعطى دون ذلك بيمينه، حتى يكون آخر من يعطى نوره على إبهام قدمه، صبع الكبير. شفت هذا كو يضيء مرة ويطفئ تارة، ظلام. صلى الله الثبات، يا اللهم ثبتنا. إذا أضاء قدم قدمه، وإذا طفئ قام، فيمر ويمرون على الصراط. والصراط كحد السيف، دحض مزلة أي تزل فيه الأقدام، فيقال لهم: امضوا على قدر نوركم. فمنهم من يمر كانقضاض الكوكب، ومنهم من يمر كالريح، ومنهم من يمر كالطرف، ومنهم من يمر كشد الرحل، يرمل رملا، فيمرون على قدر أعمالهم، حتى يمر الذي نوره على إبهام قدمه، تخر يد وتعلق يد، وتخر رجل وتعلق رجل، وتصيب جوانبه النار فيخلصون. فإذا خلصوا قالوا: الحمد لله الذي نجانا منك بعد أن أرانك، لقد أعطانا الله ما لم يعطي أحدا من العالمين. هذا نهو، هذا الذي يمشي تارة ويكبو تارة وتصيبه النار تارة في جنبه. وهذا كله نؤمن به نحن ونصدق، وهذه ثمرته أن يكون الإنسان ثابتا على هذا الصراط المستقيم، وعلى هذا الطريق الواسع الواضح البين الذي لا اعوجاج فيه. فبقدر تمسك الإنسان وثباته على الصراط المستقيم في الدنيا، بقدر ثباته على الصراط يوم القيامة، وبقدر عمله
في الدنيا من الأعمال الذي تضيء له يوم القيامة بقدر ما يعظم له من الأجر، كقوله صلى الله عليه وسلم: بشر المشائين في الظلم بالنور التام يوم القيامة. بشر المشائين للمساجد في الظلم بالنور التام يوم القيامة. فالإنسان إذا مشى إلى المسجد صلاة الصبح وصلاة العشاء هذا له نور عظيم يوم القيامة، والناس يوم القيامة يحتاجون إلى نور. قال تعالى: يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات. وهذا كما قلت بعد أن يضرب الظلام الدامس، واضح؟ فلا يستطيع الإنسان أن يمر على هذا الصراط. وآية تخلع القلوب من الصدور قوله تعالى أيضا: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. فما من إنسان إلا وسيمر على هذا الصراط، إما أن يمر مرورا كلمح البصر، إما مرورا كطرف العين، وإما أن يمر كمرور الرحل، وإما أن يمر مسرعا وله نور كالجبل، أو له نور كالنخلة، أو له نور يطفئ ويضيء. اللهم أعطنا نورا يا رب. لا يا أخوان، الأمر شديد راه. لذلك نحن نقرأ هذه الآيات ونقرأ هذه الحديث ونمر، ونحن إذا أصلنا هذا في المسائل العقائدية هذه كلها تبعث الإنسان إيش؟ العمل، ما مجرد معلومات يأخذها الإنسان، إنما ذلك يدفع به ويقتضي ذلك العمل. فنحن أحق الناس وأجدر الناس أن نكون من المسارعين في الخيرات، المتمسكين بهدي النبي صلى الله عليه وسلم، الثابتين على الصراط المستقيم. لماذا؟ لأننا نحن علمنا الله تعالى علما، وعلمنا ما لم يعلم غيرنا من الناس، فمنهم من لا يعلم كثيرا هذه الأحكام ولا يعلم كثيرا هذه المسائل. أما نحن فقد أكرمنا الله تبارك وتعالى بهذا العلم وبهذه المعلومات. نسأل الله تعالى أن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل. طيب، إذن حتى من العلماء من قال قول الله تعالى: وإن منكم إلا واردها، أي كل إنسان سيدخل النار ثم يخرج منها ولا تحرقه. هذا قول عن ابن عباس، لكن ما عليه جمهور أهل العلم أنه إيش؟ أنه هذا المراد به المرور على الصراط. ولذلك أهل العلم ذهبوا في ذلك إلى مذهبين في قول الله تعالى في هذه الآية. المذهب الأول الورود، المرور منكم إلا واردها، المراد بذلك المرور على الصراط. ومنهم من قال الورود المراد بذلك الدخول إلى النار. وقلنا الأول هو الأصح، واضح؟ وقد قال عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده لا يدخل النار أحد بايع تحت الشجرة. فقالت حفصة: يا رسول الله، أليس الله يقول وإن منكم إلا واردها؟ فقال: ألم تسمعيه قال: ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. إذن قوله صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة أحد بايع تحت الشجرة دل ذلك على أنه ليس كل الناس يدخلون النار ثم يخرجهم الله تعالى. المراد بذلك أنهم يمرون مرورا على الصراط. واضح؟ طيب، البحث الذي يليه هذا بالنسبة ليش للصراط. لا، القنطرة هذه المكان الذي تقتص فيه المظالم بعد الصراط. هذا نقول وبعد الصراط ثمة القنطر يحبس عندها الناس فلا يدخلون الجنة حتى تنقى سرائرهم فترد المظالم إلى أهلها. فهمنا؟ فيعفو الناس بعضهم عن بعض في هذه القنطرة. ودليله
قول الله تبارك وتعالى سورة الزمر: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. أما في الآية التي سبقتها في الكفار قال تعالى: وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابهم. فما شووا مباشرة بمجرد وصولهم تفتح لهم الأبواب ويدخلون جهنم. أما المؤمنون فإنهم لا يدخلون بل يحبسون على قنطرة. فالواو هنا تفيد هنا أنه ثمة توقف، ولا يدخلون الجنة لأنهم يجدونها مغلقة ويحبسون على القنطرة. واضح؟ فلا يدخلون الجنة حتى يشفع فيهم النبي صلى الله عليه وسلم، فهو أول من يقعقع باب الجنة وهو أول من يدخل صلى الله عليه وسلم، ثم يشفع في الناس حتى يدخلوا. طيب، نعم. ما نزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. الإيمان بالحوض، ثم بعد ذلك الإيمان بالحوض. والإيمان بحوض رسول الله صلى الله عليه وسلم من الأمور الغيبية التي وجب علينا أن نؤمن بذلك. قال عليه الصلاة والسلام: أنا فرطكم على الحوض. حديث عبد الله بن مسعود عند البخاري: أنا فرطكم على الحوض. وكذلك حديث عبد الله بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اصبروا حتى تلقوني على الحوض، اصبروا حتى تلقوني على الحوض. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني فرطكم على الحوض، من مر علي شرب، ومن شرب لا يظمأ أبدا. إني فرطكم على الحوض يعني سابقكم على الحوض، من مر علي شرب، ومن شرب لم يظمأ أبدا. ومن شرب لم يظمأ أبدا. لا يريدن علي أقوام أعرفهم ويعرفوني ثم يحال بيني وبينهم، ثم يحال بيني وبينهم. المنافقون والمبتدعون. طيب، وفي لفظ آخر إنهم، يقول النبي عليه الصلاة والسلام: إنهم أصحابي. واستدل الشيعة بهذا اللفظ وقالوا: أصحابي إذن هؤلاء نافقوا، فيردهم النبي عليه الصلاة والسلام. والجواب على ذلك أن المراد بهم المنافقون لا صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذلك أنه صلى الله عليه وسلم لما قيل له: يا رسول الله دعنا نقتل المنافقين، فقال: لا يقول الناس إن محمدا يقتل أصحابه، فسماهم أصحاب رغم أنهم منافقون. سماهم أصحاب باعتبار ظاهرهم أنهم موجودين ويزعمون أنهم مؤمنون. فأخبر النبي عليه الصلاة والسلام بنفس الوصف يوم القيامة، فهمنا؟ وهم من؟ المنافقون. وكذلك أيضا الذين غيروا بعد النبي صلى الله عليه وسلم وابتدعوا وانحرفوا يتردهم الملائكة. فإذا قال قائل: كيف يعرف النبي صلى الله عليه وسلم هؤلاء الناس والذين جاءوا من بعده ولم يلتقوا به؟ قال أهل العلم: يعرفهم بيش؟ من أثار الوضوء بالغرة والتحجيل، فيعرفهم بالغرة والتحجيل وهو البياض في أعضاء الوضوء في الساقين وفي الجبهة في الوجه، فيكون لهم نور، فيعرفهم النبي عليه الصلاة والسلام.
فمن شرب من هذا الحوض العظيم يكون قد أكرمه الله تبارك وتعالى، وبعد ذلك لا يضر. والناس يشربون ويهنؤون بهذا النهر وبهذا الحوض. وقوله تبارك وتعالى إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر، لا يعني أن الحوض هو نهر الكوثر، بل إن الحوض مصبه من الكوثر، فالكوثر له مزابان يشخبان في الحوض، فالكوثر نهر في الجنة أعطاه الله تعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم، واضح؟ يصب منه الحوض، فالحوض ليس الكوثر بل هو من الكوثر، واضح؟ طيب، وقوله أيضا صلى الله عليه وسلم كما في حديث أبي هريرة في الصحيح: ما بين منبري أو ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة، ومنبري على حوضي، ومنبري على حوضي. قيل يؤتى بمنبره صلى الله عليه وسلم ويوضع على الحوض يوم القيامة كما قال بعض أهل العلم. قال الحافظ ابن حجر، قال القرطبي في المفهم تبع للقاضي عياض: مما يجب على كل مكلف أن يعلمه ويصدق به أن الله سبحانه وتعالى قد خص نبيه صلى الله عليه وسلم بالحوض المصرح وصفته وشرابه في الأحاديث الصحيحة التي يحصل بمجموعها العلم القطعي، العلم القطعي، إذ روى ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم من الصحابة نيف على 30. فالحديث الحوض من المتواتر، فحديث الحوض من المتواتر مما صح نقله عن الصحابة واشتهرت روايته وأجمع على إثباته السلف الصالح، وأنكر الحوض الخوارج والمعتزلة، هؤلاء أنكروا الحوض. ولقد ورد الآن يعني قصد البحث الآن أحاديث في صفة الحوض، ولذلك نقول ثانيا صفة الحوض، صفته ورد في صفته أحاديث كثيرة، منها ما رواه البخاري من حديث عبد الله بن عمر قال النبي صلى الله عليه وسلم: حوضي مسيرة شهر ماؤه أبيض. حوضي مسيرة شهر ماؤه أبيض من اللبن وريحه أطيب من المسك وكيزانه كنجوم السماء، يعني الأكواب كوز، كيزانه كنجوم السماء من شرب منه لا يظمأ أبدا. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم كما في حديث حارثة ابن وهب قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يذكر الحوض فقال: كما بين المدينة وصنعاء. هذا عن صفته. حتى قال الحافظ ابن حجر: وهذه المسافات متقاربة كلها التي ذكرت في أحاديث أخرى، وكلها تدل على أنها تقريبا مسيرة شهر، حوض النبي صلى الله عليه وسلم. طيب، وكذلك بقية الأنبياء لهم أحواض، وأكثر الناس
ورودا لحوضه، وأكثر الأحواض ورودا هو حوض النبي صلى الله عليه وسلم، فما من نبي إلا وله حوض، لكن حوض النبي عليه الصلاة والسلام هو أكثر الأحواض ورودا من قبل أصحابه وأتباعه من المسلمين. واضح؟ طيب، تكلمنا عن مسألة إيش؟ مسألة الذين يردون عن الحوض، تكلمنا عن ذلك. طيب، وتكلمنا أنه صلى الله عليه وسلم يعرفهم بأثار الوضوء. طيب، هذا الحوض كما قلت من شرب منه لا يظمأ بعده أبدا، لا يظمأ بعده أبدا. ثم قال رحمه الله تعالى: وأن الشهداء أحياء عند ربهم يرزقون. الحديث عن الشهداء. طيب، قال تبارك وتعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون، بل أحياء عند ربهم يرزقون. وقوله تبارك وتعالى: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. وفي صحيح مسلم عن مسروق قال: سألنا عبد الله بن مسعود عن هذه الآية: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. قال: أما إن قد سألنا عن ذلك، أما إن قد سألنا عن ذلك. فقال: أرواحهم في جوف طير خضر لها قناديل معلقة بالعرش تسرح من الجنة حيث شاءت، ثم تأوي إلى القناديل. فاطلع إليهم ربهم اطلاعة فقال: هل تشتهون شيئا؟ قالوا: أي شيء نشتهي ونحن نسرح في الجنة حيث شئنا. ففعل ذلك بهم 3 مرات، فلما رأوا أنهم لن يتركوا من أن يسألوا قالوا: يا رب نريد أن ترد أرواحنا في أجسادنا حتى نقتل في سبيلك مرة أخرى. فلما رأى أن ليس لهم حاجة تركوا، أي بمعنى أن الله تبارك وتعالى قد كلمهم وطلبوا من الله تبارك وتعالى أن يعيدهم إلى الدنيا حتى يقتلوا في سبيله مرات ومرات. وهذا كله دليل على أنهم أحياء يرزقون. وقد جاء في فضل الشهادة في سبيل الله الفضل الكثير، نذكر من ذلك ما رواه مسلم من حديث أنس بن مالك قال صلى الله عليه وسلم: ما من نفس تموت لها عند الله خير يسرها أن ترجع إلى الدنيا، ولا أن لها الدنيا وما فيها إلا الشهيد. قال: ما من نفس تموت لها عند الله خير يسرها أن ترجع إلى الدنيا، ولا أن لها الدنيا وما فيها إلا الشهيد، فإنه يتمنى أن يرجع فيقتل في الدنيا لما يرى من فضل الشهادة. الشاهد من الحديث: لما يرى من فضل الشهادة. طيب، قوله أيضا صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قيل للنبي صلى الله عليه وسلم:
ما يعدل الجهاد في سبيل الله؟ قال لا تستطيعون. قال فأعادوا عليه مرتين أو ثلاث، أعودوا له مرتين أو ثلاث، كل ذلك يقول لا تستطيعونه. قال في الثالثة مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله لا يفتر عن صيام ولا صلاة حتى يرجع المجاهد في سبيل الله، حتى يرجع لتك الوقت كله في الجهاد كأنه صائم وقائم وقانت بآيات الله تبارك وتعالى. ولذلك قال لهم فضله لا تستطيعه، يعني ما يعدله. واضح؟ طيب، إلى آخر ما جاء في فضل الشهادة في سبيل الله تبارك وتعالى. ومن سأل الله تعالى الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه، كما حصل لمن؟ لعمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. خالد بن الوليد ما مات الشهيد، مات على فراشه، لكن قال عليه الصلاة والسلام من سأل الله الشهادة بصدق. وعمر كان يقول اللهم أرزقني شهادة في بلد حبيبك، وهذا يستغرب كيف، فمات شهيدا، شهيد المحراب عمر رضي الله عنه وارضاه، وإن كان ذلك على فراشه. البحث الذي يلي أنواع الشهداء. أنواع الشهداء. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال الرجل يقاتل للمغنم، الرجل يقاتل للمغنم، والرجل يقاتل ليرى مكانه، فمن في سبيل الله؟ يعني هذا يقاتل رياء وسمعة، والرجل يقاتل للذكر، والآخر يقاتل للمغنم، والآخر يقاتل ليرى مكانه، فمن في سبيل الله؟ أجاب النبي عليه الصلاة والسلام بقوله من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. طيب، وفي صحيح مسلم من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما تعدون الشهيد فيكم؟ من الشهيد فيكم؟ قالوا يا رسول الله من قتل في سبيل الله فهو شهيد. هذا الشيء اللي حفظه من النبي عليه الصلاة والسلام، من قتل في سبيل الله فهو شهيد. قال إن شهداء أمتي إذا لقليل، إذا كان الشهداء إلا الذين يقتلون في سبيل الله فإن ذلك إذن قليل. قالوا فمن هم يا رسول الله؟ قال من قتل في سبيل الله فهو شهيد، ومن مات في الطاعون فهو شهيد، ومن بات في البطن فهو شهيد. وفي لفظ آخر المطعون شهيد، والمبطون شهيد، والغرق شهيد، وصاحب الهدم شهيد، والشهيد في سبيل الله. وقوله أيضا صلى الله عليه وسلم كلها في الصحيح، الطاعون شهادة لكل مسلم، الطاعون شهادة لكل مسلم. وقوله أيضا صلى الله عليه وسلم للرجل لما قال له إن أرأيت إن أخذ مالي قال فلا تعطيه، قال إن قاتلني قال فقاتله، قال إن قتلني قال فأنت شهيد، فأنت شهيد. إذن هذه الأحاديث كلها تدل على أن هؤلاء كلهم شهداء، على هؤلاء كلهم شهداء. طيب، فأما المطعون
المطعون هو الذي يموت بالطاعون، هو الذي يموت بالطاعون. أما المبطون فهذا يموت بسبب داء في البطن يصيبه. واضح؟ ونحن نقول كل داء يصيبه في بطنه فهو شهيد، بقوله صلى الله عليه وسلم والمبطون شهيد. لأن العلماء جاءوا في تفسير الداء البطن هذا قالوا هو الإسهال، ولذلك قال بعضهم قولا آخر قال الذي يموت بداء بطنه مطلقا، أي شيء يكون داء في بطنه فيموت به فهو بإذن الله تعالى شهيد. والغرق شهيد، شكون؟ الغريق الذي مات غريقا فهذا إيش؟ شهيد. وصاحب الهدم هذا أيضا شهيد، الذي سقط عليه البيت، كما مثلا يصير زلزال فيموت ناس شهداء هؤلاء. وصاحب ذات الجنب، صاحب ذات الجنب هي مرض القرحة تكون في جنب جنب البطن. واضح؟ ذات الجنب. وكذلك إيش آخر؟ نعم، المرأة التي تنجب، المرأة تموت بجمع، والمراد بذلك التي تموت حاملا جامعة ولدها في بطنها. واضح؟ وكذلك الحريق الذي مات محروق هذا أيضا يكون إيش؟ شهيد. لكن هؤلاء بشرط أن يكونوا إيش؟ مسلمين مؤمنين موحدين. أيوة لا شك. ليس شهداء الشهداء. ولذلك نقول هذه الأحاديث تبين درجات الشهادة، وهذه تنقسم، ولفظ الشهيد في هذه الأحاديث وغيرها تكون مقسمة لأنواع الشهداء إلى 3 أقسام. أقسام الشهداء: الأول شهداء في الدنيا والآخرة، شهداء إيش؟ في الدنيا والآخرة، وهم الذين قاتلوا لتكون كلمة الله هي العليا، فهؤلاء تجري عليهم أحكام الشهيد في الدنيا. شنو أحكام الشهيد في الدنيا؟ لا يغسلون ولا يكفنون، بل يدفنون في أثوابهم، ولا يصلى عليهم لأنهم لا يحتاجون إلى شفاعة. واضح؟ ولهم ثواب الشهداء في الآخرة من أنهم أحياء في الجنة ومع رفع درجاتهم. واضح؟ طيب هذا هو مشكون شهداء في الدنيا والآخرة، صادقين هذول، وماتوا في ساحات الوغى، وماتوا لتبليغ رسالة الإسلام. الثاني شهداء في الآخرة، وهم الذين لا تجري عليهم أحكام الشهداء في الدنيا، كما إيش؟ كعدم الغسل والصلاة عليهم. هؤلاء هم شهداء في الآخرة، لكن تجري عليهم أحكام المسلمين في الدنيا، معناتها ما عندهمش مزية على غيرهم. يعني مات معناتها غريق، مات محروق، مات في الهدم، مات كذا، هذا ما إيش؟ لا نقول أنهم الشهداء ثم لا نغسلهم ولا نكفنهم ولا نصلي، نقول لا، بل إيش؟ يغسلون ويكفنون، لكن لهم ثواب الآخرة، لهم ثواب الشهداء يوم القيامة، ولهم ثواب الآخرة. هؤلاء لهم الثواب في الآخرة، وهؤلاء يسمون شهداء الآخرة. طيب شهداء في الدنيا
شهداء في الدنيا، بحيث أنهم لا يغسلون ولا يصلى عليهم، ولكن ليس لهم في الآخرة من نصيب. هما في ساحة الوغى، لكنه نحن ما ندري هذا إيش نعمل. هذا سنجري عليه، سنقول في الدنيا شهيد، صح ولا؟ وفي الدنيا شهيد لأنه مات مقتولا في سبيل الله، هذا الذي يظهر لنا. فلا يغسل ولا يكفن ولا يصلى عليه، لكنه يوم القيامة ما عنده ثواب. لماذا؟ لأنه كان غاشا ولم يكن مخلصا في عمله، كالذي حدث عنه النبي صلى الله عليه وسلم في الثلاثة الذين إيش؟ أول من تسعر بهم النار، ورجل مات وقتل في سبيل الله. فيقال قتلت ليقال شجاع وليقال جريء، وقد قيل. فهذا ما قاتل لتكون كلمة الله هي العليا، لكن ظاهر حال لأنه مات في سبيل الله. ولذلك نحن إيش في الدنيا نجري عليه أحكام الشهيد، فنسميه هذا الشهيد في الدنيا، لكن في الآخر ليس بشهيد. طيب، كما مثلا الذي يغل من الغنيمة، كالذي يغل من الغنيمة، وكذلك الذي يموت مدبرا متوليا الزحف، هذا أيضا يكون شهيدا في الدنيا، لكن في الآخرة ليس عنده شيء. طيب، وهذا كله من أراد أن يراجع هذه المسألة في النووي في شرح صحيح مسلم النووي، وكذلك الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى. كل الناس يمرون على الصراط، كل الناس يمرون على الصراط. طيب، هذا بالنسبة للشهداء، واضح؟ أخذنا الشهداء وبينا أصنافهم وأنواعهم. طيب، في بحث الآن بين الروح والنفس. تكلمنا عن الدور، يعني تكلمنا عن الروح بعد قبض الأرواح، تكلمنا عن قبض الأرواح، تكلمنا على عذاب القبر ولا؟ ذكرنا عذاب القبر، تكلمنا عن هذا أنها تابعة، أن الجسد يتبع، واضح؟ طيب، نقول الدور ثلاثة، الدور التي يعني يعيشها الإنسان: دار الدنيا ودار البرزخ ودار القرار، واضح؟ قال ابن أبي العز رحمه الله تعالى: فالحاصل أن الدور ثلاث: دار الدنيا ودار البرزخ ودار القرار. وقد جعل الله دار القرار يعني يوم القيامة، وقد جعل الله تعالى لكل دار إيش؟ أحكاما تختص بها، وجعل أحكام الدنيا على الأبدان والأرواح تبع لها، وجعل أحكام البرزخ على الأرواح والأجساد والأبدان تبع لها، ويوم القيامة لا تنفصل الأجساد عن الأرواح، فيكون العذاب والنعيم عليهما جميعا مع بعضهما البعض يوم القيامة، واضح؟ فيكون النعيم والعذاب على الأرواح والأجساد جميعا. طيب، أما بالنسبة للحديث عن الروح، تكلمنا عن الروح ولا؟ الروح هو أيضا من الأمور الغيبية التي استأثر الله تبارك وتعالى بعلم حقيقتها
فلا يعلم كنهها ولا كيفيتها إلا هو سبحانه وتعالى. قال سبحانه: ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيت من العلم إلا قليلا. لكننا نؤمن أن الروح جسم مرئي، والدليل على ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: إذا خرج الروح تبعه البصر، حديث صحيح مسلم. فهذا يدل على أن الروح شيء مرئي. طيب، والروح يطلق هذا اللفظ على معاني. الأول على روح الإنسان، ويطلق أيضا على روح الحيوان، ويطلق أيضا على جبريل، ويطلق أيضا على عيسى عليه السلام، ويطلق هذا أيضا لفظ على القرآن. ولذلك خاض العلماء في قوله تعالى: ويسألونك عن الروح. عن أي روح؟ هل سألوا عن الروح التي هي تكون في الإنسان، أم سألوا عن الروح المراد بذلك جبريل نزل به الروح الأمين، أو سألوا عن الروح المراد بذلك عيسى وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، أم سألوا عن الروح المراد بذلك القرآن وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا؟ عن أي شيء سأل؟ الظاهر والله تعالى أعلى وأعلم كما قال القرطبي وغيره أنهم سألوا عن الروح التي استقر يعني معناها عند الناس، وهي الروح التي تكون في الإنسان وفي جسده. واضح؟ ولذلك خاطبوا النبي عليه الصلاة والسلام بهذا اللفظ الذي استعملوه، كما قال القرطبي: والراجح أنهم سألوه عن روح الإنسان، لأن اليهود لا تعرف بأن عيسى روح الله، ولا تجهل أن جبريل ملك، وأن الملائكة أرواح. طيب، مستقر الأرواح بعد الموت. مستقر الأرواح بعد الموت. ذهب أهل العلم في مستقر الأرواح بعد الموت مذاهب، وهي: إن أرواح المؤمنين في الجنة وأرواح الكافرين في النار، هذا مذهب. ثاني: إن أرواح المؤمنين بفناء الجنة. وقال آخرون: إن أرواح المؤمنين على أفنية قبورهم. وقال بعضهم: إن الروح تذهب أن شاءت، يعني حيث شاءت. وقال بعضهم: إن أرواح المؤمنين عند الله تبارك وتعالى. طيب، قال أهل العلم بعد أن ساقوا كابن أبي العز الحنفي لما قال في العقيدة، طبعا في شرح العقيدة الطحاوية، لما قال: وقد اختلف في مستقر الأرواح ما بين الموت إلى قيام الساعة، فقيل أرواح المؤمنين في الجنة وأرواح الكافرين في النار، هذا ذكرناه. وقيل أيضا إن أرواح المؤمنين بفناء الجنة على بابها يأتيهم من روحها ونعيمها ورزقها. وقيل أيضا على أفنية قبورهم. وقال مالك: هي مرسلة حيث شاءت. وقال طائفة: بل أرواح المؤمنين عند الله عز وجل، إلى غير ذلك. قال رحمه الله تعالى بعد أن ساق هذه الأقوال وهذه المذاهب عن العلماء، قال: ويتلخص من أدلتها أن الأرواح في البرزخ متفاوتة أعظم تفاوت، أي أنها في البرزخ كيف؟ متفاوتة. فمنها أرواح في أعلى عليين، وهي أرواح الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم، وهم
متفاوتون في منازله. هذه أرواح من؟ الأنبياء. ومنها أرواح في حواصل طير خضر تسرح في الجنة حيث شاءت، وهذه أرواح من؟ الشهداء. طيب، ولا كل الشهداء طبعا، أي لا، فأما الشهداء تحبس أرواحهم عن دخول الجنة. الشهداء الذين لهم ديون وعليهم ديون، أي من عليه ديون. وقيل الذين خرجوا في الجهاد ولم يستأذنوا أبويهم، كما جاء في تفسير سورة الأعراف في بيان من هم أهل الأعراف. ومن الأرواح من يكون محبوسا على باب الجنة، كما في قوله صلى الله عليه وسلم: رأيت صاحبكم محبوسا على باب الجنة. ومنهم من تكون روحه محبوسا في قبره، ومنهم أرواح تعذب في تنور كأرواح الزناد. ومنهم آكلوا الربا تعذب أرواحهم، يسبحون في نهر من دم. أيوة، وهذه كلها أرواح تعذب في هذا العالم البرزخي. واضح؟ طيب، ثم قال ابن أبي زيد رحمه الله تعالى: وأن على العباد حفظة يكتبون أعمالهم ولا يسقط شيء من ذلك من علم ربهم. يشير المؤلف رحمه الله تعالى إلى أن على العباد حفظة يكتبون، والمراد بهم رقيب وعتيد. قال تعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقوله تعالى أيضا: وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. قوله تعالى: بلى ورسلنا لديهم يكتبون. بلى ورسلنا لديهم يكتبون. وقوله تعالى: إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. وقوله أيضا صلى الله عليه وسلم: يتعاقبون فيكم ملائكة. يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة الصبح وفي صلاة العصر، فيصعد إليه الذين كانوا فيكم فيسألهم الله تعالى وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: أتيناهم وهم يصلون وتركناهم وهم يصلون. طيب، هؤلاء حفظة. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا وقد وكل به قرينه من الجن وقرينه من الملائكة. قالوا: وإياك يا رسول الله؟ قال: إياي، لكن الله أعانني عليه فأسلمه، فلا يأمرني إلا بخير. وقوله فأسلم، هل المراد أسلم إسلاما حقيقيا، أم أن المراد أسلم فسلمت من شره واستسلم لي؟ قيل الشياطين لا تسلم. قيل الشياطين لا تسلم، أي بمعنى سلم النبي عليه الصلاة والسلام من شره واستسلم فلم يضر النبي عليه الصلاة والسلام. وقيل أسلم وكرمه الله تعالى لذلك. وقت ايش صلاة؟ غير 4. ها؟ لا كيف غير 7 صلاة ولا غير 4؟ طيب، نكمل بعد الصلاة ولا كيف؟ 5 ما حرج، اللي يحب يمشي يمشي. طيب، بعدين نلتقي بعد العصر، لأنه مباشرة بعدين يصلي الظهر بعدين يؤذن العصر، ولا نكمل العصر وبعدين نرجع نأخذ نصف ساعة لا نطيل عليكم. طيب، تفضل اللي يحب يمشي يتوضا. لعموم
الأحاديث في ذلك كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة، منها أن النبي عليه الصلاة والسلام من مات له 3 من الولد كانوا له حجابا من النار، وينتظر أباه أمام باب الجنة فيدخله. هذا بالنسبة لأطفال المسلمين. أما أطفال المشركين فهذا الذي هو تكلم فيه العلماء، قول تقريبا 8 أقوال أو ما يزيد على ذلك. قيل هم تحت مشيئة الله تبارك وتعالى، وقيل هم تحت مشيئة الله تبارك وتعالى، وقيل هم تبع لآبائهم، هم تبع لآبائهم فيكونون من أهل النار، وقيل هم يمتحنون يوم القيامة، يمتحنون فيؤمرون بالدخول في النار، فإذا دخلوها كانت عليهم بردا وسلاما فيكونون من أهل الجنة. وقيل بالتوقف، من توقف وقال لا ندري. وقيل إنهم يكونون في برزخ بين الجنة والنار. وقيل أيضا هم خدم لأهل الجنة. وقيل هم من أهل الجنة ليسوا من أهل النار، والله تعالى أعلم بالصواب. والأقرب في ذلك أنهم تحت مشيئة الله تبارك وتعالى، فإن عدم البلوغ مانع من موانع التكليف، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. هذا هو الذي دلت عليه بعض القواعد الشرعية، أن ربك تبارك وتعالى لا يظلم أحدا وهو رؤوف بعباده. هل صحيح أن العلماء أرفع منزلة من الشهداء في سبيل الله؟ جاءت الآية في قول الله تبارك وتعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، فالعلماء درجاتهم عالية كما ذكر ذلك الحافظ ابن حجر في شرحه لصحيح البخاري في كتاب العلم باب فضل العلم. وكذلك الإمام القرطبي فقال لهم الدرجات العلى في الدنيا بضياع الصيت وشهرتهم وأن الناس يثنون عليهم خيرا، وكذلك ترفع لهم الدرجات يوم القيامة في الجنة فترفع مكانتهم وترفع منزلتهم، وذلك أنهم هم ورثة الأنبياء، وهم ورثة الأنبياء الذين يبلغون دين رب العالمين. أما أن نجزم بأنهم أرفع منزلة من الشهداء فلكل له منزلته ولكل له مكانه، فالشهيد يعطى من العطايا والمنح يوم القيامة ما لا يعطى غيره، يشفع في 70 من أهل بيته، ويقوم يوم القيامة وجرحه يثخب، اللون لون الدم والريح ريح المسك. وكذلك يؤمن من فتنة القبر، وكذلك لا يصلى عليه، وذلك أنه لا يحتاج إلى شفاعة، فلكل له درجات ولكل له الفضل. ولكن أيضا حتى العلماء وهم ورثة الأنبياء الذين هم يعتبرون من المجاهدين في سبيل الله، لأن الجهاد لا يقتصر على القتال. قال الله تعالى يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم، ومعلوم أن جهاد المنافقين لا يكون بالسنان إنما يكون باللسان، ولا يمكن أن نحصر الجهاد إلا في القتال. وكذلك الله تبارك وتعالى كل الآيات التي جاءت في الجهاد قدم فيها الجهاد بالمال على الجهاد بالنفس، إلا في آية براءة إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم، هذه الآية الوحيدة التي قدم فيها الجهاد بالنفس على الجهاد بالمال. من هم أصحاب الفترة؟ أهل الفترة هم الذين كانوا بين عيسى من بعثة عيسى عليه السلام إلى قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، هؤلاء يسمون بأهل الفترة. هؤلاء هم أيضا خاض فيهم أهل العلم، هل هم معذورون بجهلهم؟ هل هم لا يحاسبون؟ هل هم كفار؟ إلى غير ذلك مما ذكره العلماء.
الظاهر والله تعالى أعلى وأعلم أنهم تجري عليهم أحكام إن كانوا أتباعا لعيسى عليه السلام وإن كانوا يدينون بدين عيسى فهؤلاء من مؤمن أهل الكتاب، وإن كانوا على ديانة المشركين فهؤلاء لا شك أنهم لا تجري عليهم أحكام الإيمان وأحكام الإسلام فيكونون كفارا في الدنيا، ولكن أمرهم إلى الله تعالى يوم القيامة، كما الذين لم تبلغهم رسالة النبي صلى الله عليه وسلم الذين يعيشون في قيل الغابات الأمازون وغيرها من هذه الأماكن والمواضع التي لا يدرى، ما دام أنهم لم يسلموا لله تبارك وتعالى فهم ليسوا بمسلمين فهم كفار، واضح؟ وما دام أنهم كفار فستجري عليهم أحكام الكفر في الدنيا فلا يصلى عليهم ولا يدعى لهم، يعني لا يدعى لهم عند الموت ولا يقبرون مع المسلمين غير ذلك من الأحكام، لكن يوم القيامة أمرهم إلى الله تبارك وتعالى. تقول ما هو الطاعون وهو لو موجود في زمان؟ نعم، الطاعون يوجد في كل زمان وفي كل مكان، فمثلا أنفلونزا الخنازير هذا وأنفلونزا الطيور هذا يعد من الطاعون، وهو الداء الذي يقدم أو يأتي وينزله الله تعالى إذا شاء ويجعل له من الأسباب حتى ينتشر فيأتي على الناس فيأخذهم أخذة واحدة، فهذا يكون موجودا ويجعل الله تعالى له أسبابا. وهذا طبعا الطاعون وجد حتى على عهد صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومن كان في بلد انتشر فيه الطاعون والفيروسات وهذا الداء لا يجوز له أن يخرج منه حتى لا يصيب غيره، واضح؟ أما من كان خارجه فلا يقدم على هذا البلد الذي فيه طاعون كما فعل عمر. هل يجوز إطلاق لفظ شهيد على أي شخص؟ نقول لا يجوز إطلاق لفظ شهيد على فلان ابن فلان، أما أن نقول نحسبه شهيد وهو عند الله إن شاء الله سيكون من الشهداء أو نحسبه عند الله شهيد هذا لا بأس به، أما أن نعينه فنقول فلان ابن فلان شهيد هذا لا ينبغي، واضح؟ ونقتصر على ما دلت عليه الأدلة الشرعية من أنه شهيد. أما ما يقوله الناس في وسائل الإعلام فلان شهيد أو الشهيد فلان فهذا قول الإعلاميين لا قول الشارع الحكيم، فلا عبرة بقولهم ولا عبرة بمصطلحاتهم هم، واضح؟ طيب تقول هل هنالك شروط لإطلاق هذا اللفظ الشهيد؟ نعم، لفظ الشهيد يكون من ثبتت شهادته كما ذكرنا في أنواع الشهادة. الأمر الثاني أن ينص نص شرعي أن فلان شهيد في الجنة أو أنه لقي الله تعالى شهيدا، نجزم له أنه من أهل الجنة، هذا لا يمكن أن نجزم به، ولذلك قال البخاري في صحيح باب لا يقال فلان شهيد. وهل يأثم من أطلق لفظ الشهيد على شخص مات مقتولا أو محروقا؟ نقول لا يأثم إن كان غير عالم بالحكم، إنما كما ذكرنا ينبغي أن يتلفظ بلفظ شرعي تقره القواعد الشرعية، من ذلك أن يقال نحسبه شهيد ونسأل الله تعالى أن يجعله عنده شهيدا أو أن نرجو له الشهادة إلى غير ذلك من هذه الألفاظ التي توهم أنه لم نجزم له بالشهادة، والله تعالى أعلى وأعلم. طيب إيش أخذنا آخر شيء؟ على العباد حفظة يكتبون أعمال العباد. طيب ذكرنا الأدلة ولا؟ ذكرنا أدلة. والملائكة التي تكتب الحسنات والسيئات كما مضى إذا هم العبد بسيئة فلم يفعلها كتبت حسنة. وهذه المسألة وقت ايش تكتب حسنة؟ إذا تركها ابتغاء مرضات الله. إذا تركها ناسيا تكتب له سيئة؟ تكتب له سيئة؟ لا تكتب، لا له ولا عليه. هذا لو تركها عاجزا
تكتب له سيئة، ما شنو هو سهلة هي. أما إذا تركها طاعة لله تبارك وتعالى فإنها تكتب له حسنة. طيب، عذاب القبر أخذناه، وقال يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين، وأن على العباد حفظة يكتبون أعمالهم ولا يسقط شيء من ذلك عن علم ربهم، وأن ملك الموت يقبض الأرواح بإذن ربه. هذا هو البحث الآن، أن المؤمنين وأن أهل السنة والجماعة يؤمنون بأن ملك الموت هو الذي يتولى قبض الأرواح، هو الذي يتولى قبض الأرواح. قال تعالى: إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. وقال تعالى: ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. فنحن نؤمن أن ملك الموت هو الذي يتولى قبض الأرواح. واضح؟ لكن قد يطرح هنا سؤال وقد يطرح إشكال، وذلك أنه قد ورد في قبض الأرواح ملك الموت. قال تعالى: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. واضح؟ وقد ثبت أيضا أن الملائكة هي أيضا تقبض الأرواح. قال الله تعالى: ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة. وقد ثبت أيضا أن الله تعالى هو الذي يتوفى الأنفس. قال تعالى: الله يتوفى الأنفس حين موتها. واضح؟ وقال تعالى: الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. إذن ثبت أن الله تعالى هو الذي يتوفى الأنفس، وأن ملك الموت هو الذي يتوفى الأنفس، وثبت أيضا أن الملائكة هم أيضا يتوفون الأنفس. والجواب على ذلك أن الوفاة هي أمر من الله تبارك وتعالى، وقدوم الأجل وحلول الأجل هو من عند الله تبارك وتعالى، فهذا ابتداء وأولا وآخرا إنما هو من عنده هو سبحانه وتعالى. ولذلك يصدق أن يضاف فعل الوفاة هنا للمولى سبحانه وتعالى، فهو الذي يتوفى الأنفس. واضح؟ لأنه هو الذي يأذن بوفاته. هذا هو الجواب، هو الذي يأذن بوفاة هذه الأنفس، لأنه هو الذي جعل لها الأجل وهو الذي يأذن في قبض هذه الروح. أما بالنسبة لملك الموت فهو الذي يعالج هذه الروح، فهو الذي يتولى إخراجها من الجسد. وهذا هو قول الله تعالى: قل يتوفاكم ملك الموت. وكما جاء أيضا عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث البراء بن عازب أن ملك الموت يأتي ويجلس عند رأسه فيعالج هذه الروح ويستخرجها. أما الملائكة الذين ينزلون فهؤلاء قالوا ينزلون مع ملك الموت أعوانا له، فهم الذين يأخذون الروح بعد أن يستخرجها ملك الموت من الجسد. فإن كانت الروح طائعة صالحة فإنها توضع في الحنوط، وإن كانت فاجرة كافرة فإنها توضع في المسوح. واضح؟ لباس أهل النار. واضح؟ فهؤلاء الملائكة الذين قال الله تعالى فيهم الذين تتوفاهم الملائكة، هذا يعني إجمالا، وهذا إذا نزلوا معينين لملك الموت لأخذ هذه الروح، فهم أضيف لهم لفظ الوفاة باعتبار أنهم يأخذون هذه الروح ويكونون مع ملك الموت فيأخذونها. فهمنا؟ طيب، هذا هو معنى هذه الآيات الثلاثة التي ذكرنا. هنا سؤال: هل صلة الرحم تزيد في العمر؟ قال الله تعالى: هل صلة الرحم تزيد في العمر؟ قال الله تعالى: ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. طيب،
وقال الله تعالى يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. جاء في صحيح البخاري وفي صحيح مسلم من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من سره أن يبسط له في رزقه، من سره أن يبسط له في رزقه وينسأ في أثره فليصل رحمه. طيب، يظن بعض الناس أنه ثمة إشكال هنا. الإشكال أين هو؟ الإشكال في قول الله تبارك وتعالى إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، وفي قوله تعالى يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. ومن سره أن يزيد أن يبسط له في رزقه وينسأ له في عمره فليصل رحمه. نقول لا اختلاف بين مراد الآية الأولى وما في معناها وبين مراد الآية الثانية والحديث. أولا لأننا نؤمن أنه لا يحدث شيء في هذا الوجود إلا بقضاء الله تعالى وقدره. قال تعالى إن كل شيء خلقناه بقدر. فالمحو والإثبات وكون الرجل يكون واصلا لرحمه أو قاطعا لها وغير ذلك من الأسباب، كل ذلك مكتوب ومقدور قبل الخلائق، فهو ليس بخارج عن إرادة الله تعالى وعلمه وتقديره. فهمنا؟ فالله تبارك وتعالى جعل هذه الأسباب هي تزيد في العمر، فجعل الله تعالى لهذا المخلوق بعض الأسباب التي قدرها الله تبارك وتعالى أنها من الأشياء التي تزيد له في عمر، وإلا فالأجل هو واضح ولا؟ الأجل هو لا يتغير، واضح وبين. لكن يجعل الله تبارك وتعالى لهذا الأجل أسباب، يكون هذا الأجل مديدا يعني طويلا، وقد يجعل الله تعالى لهذا الأجل من الأسباب ما يكون قصير. فمن الأسباب التي جعلها الله تعالى لهذا المخلوق حتى يكون أجله مديدا من ذلك صلة الأرحام، واضح؟ من صلة الأرحام وبر الوالدين، فذلك كله جعله الله تعالى من الأسباب التي تزيد في العمر، وإلا فالعمر هو والأجل هو. لكن شاء الله تعالى أن جعل من هذه الأسباب ما يطول به عمر الإنسان. في بعض الإجابات الأخرى ما في هذا على هذا الحديث ينسأ له في أجله، المراد بذلك قال بعض العلماء أن يبارك له في عمره. هذا إجابة أنه يبارك له في عمره فيكون عمره مبارك. طيب، وقال بعضهم أن صلة الرحم تكون سببا له حتى يوفق إلى الطاعة فيكون مطيعا لله تعالى، فيكون هذا بمثابة البركة له فحصلت بصلته لأرحامه.
ونقول أيضا من قتل ومن مات منتحرا فإنه يكون قد مات بأجله. واضح؟ لأن الله تبارك وتعالى يقول وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا، كتابا مؤجلا. فبأجله المكتوب مات سواء قتل أو انتحر. ولذلك نقول جاء أجله ولا نقول انقطع أجله كما يقول المعتزلة، جاء أجله، لأن الله تعالى جعل انتهاء أجله سواء كان ذلك بالقتل سواء كان ذلك بالانتحار. مسألة أخرى تتعلق بهذا البحث وهي الدعاء بطول العمر. يعيشك توانسة ديما يعيش قديش بعيش، طول عمرك إلى غير ذلك. هل هذا يجوز أن يدعو الإنسان لشخص بطول العمر أم لا يجوز؟ ذهب في هذه المسألة العلماء إلى مذهبين. مذهب يقول بعدم جواز أن يدعو بهذا الدعاء، ومذهب يقول بجواز أن يدعو بهذا الدعاء. استدل المانعون الذين يمنعون بقوله صلى الله عليه وسلم لأم حبيبة لما سمعها تقول اللهم متعني بزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم وبأخي معاوية وبأبي سفيان. متعني معناتها كأنها تريد زدهم أطيل في عمرهم. فقال النبي عليه الصلاة والسلام قد دعوت الله لآجال معلومة، لقد دعوت الله لآجال معلومة وأرزاق مقسومة وآثار مبلوغة لا يعجل شيء منها قبل حلها أي قبل حلولها، ولا يؤخر شيء منها بعد حلولها، لا تقدم ولا تؤخر. فلو أنك دعوت الله تعالى أن يعافيك وأن يعيذك من عذاب النار ومن عذاب القبر لكان خيرا لك مما ذكرت. هذا الحديث استدل به من؟ المانعون. طيب، ولهذا قيل روي عن الإمام أحمد أنه قال له دعا للإمام أحمد بطول العمر، فقال له الإمام رحمه الله تعالى هذا شيء قد فرغ منه. طيب، أما المجيزون بجواز هذا الدعاء فيستدلون بظاهر الآية، قول الله تبارك وتعالى يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. الأمر الثاني أنه صلى الله عليه وسلم قال في نهيه عن تمني الموت قال اللهم أحيني ما دامت الحياة أو أحيني إذا كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. والراجح والله تعالى أعلم وأعلم أنه يجوز أن يدعو بهذا الدعاء لكن يقيده بصلاح الأعمال. واضح؟ أن يكون مقيدا بصلاح الأعمال. واضح؟ أي إذا أطال عمره وأصلح عمله، لأن شر الناس من طال عمره وفسد عمله. طال عمره وفسد عمله. نقول ينبغي أن يقيد بصلاح الأعمال ولا يطلق هذا اللفظ. أما حديث أم حبيبة الجواب عنه فإنه هذا على إطلاقه أن يكون بغير تقييد. أما إذا قيد وأضيف له مسألة الصلاح وأن يكون الإنسان تقيا مسارعا في الخيرات حتى يكون على طاعة الله تبارك وتعالى فهذا لا بأس به، لأن خير الناس من طال عمره وحسن عمله. تقريبا لم يبق لنا من الرسالة إلا بعض المسائل
فضل الصحابة، عقيدتنا تجاه الصحابة الكرام، مسألة الإيمان، والبحث الأخير طاعة ولاة الأمور، وترك الجدال والتحذير من البدع والمحدثات. هذه إن شاء الله تعالى نكملها بإذن الله تعالى، ونكون قد نهينا شرح هذه الرسالة. امتحانات وقت ايش زهير؟ 1-2 فيفري. إذن كم عندهم هم بقي لهم من حصة؟ ما عندهم باش يراجعوا عادهم ولا؟ بقى لهم جمعتين يراجعوا. فهمتك. طيب، أنا لا أحفظ فيها دليلا، لا أحفظ فيها دليلا، لكن درج على ذلك بعض العلماء. وقيل ثبت هذا في نزول الثلاثة على لوط عليه السلام. نعم.